شباب، بلش الفيديو. امير امير تعال ناخذ هذه على السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لا لا تعال تعال خليني تعال ناخذ هذه على ال شو اسمها؟ هذيك شو؟ اللي احنا عليها انا وياك وجهاد. اي ازاي كان احنا عليها انا وياك وجهاد؟ Spawn Island انت الثاني. بعرف ايه نسيت بعرف كيف تروح عليها. كيف كيف كيف؟ بتروح على هيدا السفينة، ما بتعرف بتعيش ولا تموت. خي خي بكفي صوته واطي ما اول شيء هذه شالوها لهاي وحطوا وحدة جديدة. بلش ال live. تكبس 2 share بتمشي ال live. I love you. يلا بلش ال live شباب. اول شيء اول شيء يا زكي شالوها، صار بدك تروح على رقم 7 وبدك عم تعمل spawn لتوصل على الجبال. إيه. توصل لمطرح الفوق بتصير بال spawn يعني. على فكرة هذه انا والله YouTuber لمعلوماتك، هي انا حلفت. شو قلت لي؟ انا والله YouTuber، روح على اليوتيوب وشوف. اكتب امير عبد الله everything guessing. بعدين بيطلع لك اسمي واعمل لي subscribe احسن لك، احسن خالص. الله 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 الله. هادي فيني احكي او لا؟ شو؟ عايز اللي احنا squad هيك مسخرة. والله والله مسخرة على الاخر، اصلا ما كان منا نربح، صح يا محمد؟ ما كنت عم بلعب معكم. كان معنا noob. مش هيدا الدق انت الثاني، كان معنا 2 noob. كم كان معكم؟ محمد قتل اخر ناس. كنا knocked الا محمد. كله كان knocked ولا هوتيل الي انا قلت قبلك يا هادي. نزلت واحد بال sniper بس راسه. ايه وهديك ضليتني عم عمي عم تكرع بال zone، لو كنت ماشي عم خليه عم مات بال zone. تعالوا حبسته بال zone. ما في الا rift وحده شباب. مع انه هادي، مع انه كنت انا تركته وعملنا بوكس مرقف، انا كنت رحت اكل شي 5 دقايق اكثر. ايه وقلتوا ناس من حدنا ما شافونا. من كل مكان ناس، والله من كل مكان ناس، اجوا ناس ب quad crasher ما شافونا كمان. وانا كمان عملت انا كمان عملت هيك، ما حدا شافني، ضليتني واقف محلي. على فكرة هذيك المرة بحب بيهم على هيك. رحت عم نجيب ميراندا وهو صار يحط ثلج، عرفتها تشيلر؟ ايه قام انا صرت احط ثلج بالميراندا. نتمسخر وحاطين بعض وعم ناكل. ايه اخر شي ربحناها. اصلا واحد هو عم يلعب معه. حدا عندك انا full shield. حدا معه ميني؟ انا عندي ميني وحدة. انا بدي لانه معي big shield. لا ما بطل بدي، بطل بطل بدي، صار معي 2 big shield. خلي هادي بلا big shield. في ناس في ناس في ناس في ناس في ناس، كبوا كبوا clinger. وين؟ close يا امير. امير liar. Why the hell you lying? Why you always lying? يا امير غني. Why not? امير غني صوتك حلو. قتلتهم. ايه معك zero kill قتلتهم؟ في pump اخضر. ايه ايه قتلتهم، انا عندي اصلا pump. هيجبتوني على الفاضي. محمد اي server بعد مرة؟ Europe. هلا بيقول لي اسيا. ليش عم تلحقني؟ شنو بحبك؟ لانه في bot وفي تحت hunting، تعال ما تزعل، في تحت hunting. ليك وين؟ ما بدي hunting، ما بحب ال hunting. طب انا بدي اخذ ال hunting او bot، ما بيهمني. تعال تعال معي bot انا. اصلا امير كل ما يلاقي sniper بيعطيني اياه الي. انا امير والله كل شيء بلاقيه بقول له اعطيني بيعطيني. هلا فيه heavy shotgun، heavy sniper، اي شيء. SCAR من قبل ما كان يعطيني SCAR. هلا اللي بدك اياه بعطيك. هلا من قبل ما كان يقول انه طلع له SCAR كمان ما ناخده. ايه والله مرة كنا عاملينها ب squad، قلت كل شيء اللي بتلاقوه rare عطوني. اخر شيء سكت طلع لي SCAR، ما فتح تم بشيء. اول شيء قلت طلع لي، بعدين انتوا قلتوا لي شو طلع لك، بعدين طلع قدامنا. بعث لي message قال لي معي SCAR. والله انا عندنا وقتها كان معك SCAR وما قلت لحدا. شو معكم شيء AR هيك؟ انا معي AR في بس اذا بدك. انا لقيت AR عادي بدك. معي AR كمان انا. في بس انا مين بده يلعب بالكمبيوتر؟ تعوا تعوا حقه نلعب بالكمبيوتر. ايه والله فتحوا محل كمبيوتر. بعرف شفتوه؟ تعوا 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 نلعب. محمد طلع، تعوا نلعب Fortnite. بس مش كثير. حدا بده Red Bull؟ حدا بده Red Bull؟ عندي كثير. ايه انا بدي، عندي 4. تعال خذ هذه. محمد تعال. محمد محمد ما بياكل، محمد ما بيشرب Red Bull عشانه chicken. اعطيه seeds. مش منيح هولي. هاي محمد انا وين لقيت medkit؟ كان في medkit في مكان. زي النت حبيبي، زي النت حبيبي، زي النت ماشي. طيب تعال نروح ناخذ rift، تعال نروح ناخذ rift. انت جاي عند هادي يا امير؟ انا اصلا بالسويد. اصلا جاي عند هادي 100 مرة رحت لعند هادي. هادي AR اخضر الك. من جد؟ هادي تعال انا شو اسمه؟ طلع لي شباب. في AR ازرق او في اخضر تحت. ما في فيني لكم شيء بس ولا حدا يزعل، سمعتوا؟ okay ما هذه ما تقول يا كاكا، فهمت؟ والله هذه اذا بتقول لها بصير شيء مش حلو. ايوه okay. اكتب لك اياه ولا يا محمد؟ والله هذه شو؟ طلع كتبت لك اياه وصلت. حاكتبها لمحمد بعدين. محمد اذا بتفهم قول لهادي. okay. AR ازرق. هيك. هو عنده SCAR او شيء؟ مين؟ الله انت ما بتفهمه. ايه بلا انا عندي. عرفت؟ عن جد عن جد؟ هيني حلفت والله ايدي على القرآن. ايه عشان هيك انا ولا هذه ولا هذه ولا هذه. انه امير عنده مرض شو اسمه؟ cancer. ايه بعرف. والله بتعرف. والله خالو قال لك؟ بعرف كنت دايما بسمع. والله اصلا ساعتها ممنوع تعرف. I know. ليش ممنوع اعرف؟ ليش ممنوع يعرف؟ تاتا ممنوع تعرف. مين؟ تاتا. مين؟ بعدين امير. تاتا تعودنا انا وهادي ممنوع تعرف. يا امير هيدي ما لازم تقول لحدا انت، يعني ليه انت هلا؟ بس بدي العالم يعرفوا ليش انا ما بحكي كثير. ايه انت ما بتحكي كثير. لا انت ابدا ما بتحكي كثير. لا لا قصدي انه بس انه خيي بيوشوشني امتى عندي دواء وهيك. طب يلا يلا روحوا روحوا girls first. يلا يلا. Ladies first. شو دستي؟ عندي consume mushroom بس ثلاثة، ما عم بعملها، عم بنسى. شو هي؟ consume. بعدين في أمير ما بيحكي كثير على فكرة، ما بيحكي كثير. ايه ضل ساكت. هي اصلا عندي كل شيء. أمير عشان هيك بس ليش؟ عشان هيك بس هي بيحكي معي بوشوش، أنا كمان بوشوشه. أمير. نعم. بقول لك ما شو لحدا، okay؟ okay. أصلا already رفقات آدم بيعرفوا. مين قال له؟ أصلا ماما قالت لي it's okay فيهم الناس يعرفوا. إنه بعرف إنه فيهم يعرفوا، بس إنه ناس ناس وين؟ هونيك هونيك بدستي. روحوا روحوا هلا والله كل ال server بيجي شباب، والله كل ال server بيجي. مرة كنا عم نلعب دو مع كرم، كل ال server اجوا قضاينا. لك انا وياك. ايه انا وياك وانا وكرم، كل ال server اجوا لهون. وقت جرسناهم نحن قاعدين عم نقتل فيهم. هادي انت جبت مايك جديدة؟ ايه. لك محمد طلع انا وهادي شو عم نلعب، بس نفسك طب. I will catch you, I will catch you. دخلت دخلت. رجال عم يكبش الدجاجة بده ياكلها. عم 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 عم. تعال بدي اذبحك، تعال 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 هون بدي اذبحك والله والله والله. طيرتهم لورا؟ ما يصير اعمل. على فكرة هادي اقول لك ليش انا دايما بقول لك بدي اكل. في دواء باخده، لا بحطه مع يوغرت باكله، بيعمل لي كثير جوعان، انه باكل شي 5 طبخات يوم واحد. I know. في واحد في واحد في اثنين. omega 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 مصفى. ايه اوميجا. هادي هادي ثلاثة ثلاثة. هادي ثلاثة واحد، هادي ثلاثة اوميجا. عمل الله يسلمك. هادي حتموت. اي هادي وراك، هادي وراك. هادي هادي هادي. بس لو كنا عايشين. شو هال loot؟ طلع الان. هادي هادي انت بتقوس، قصدي امير انت بتقوس اياره بتضلك واقف فيها تندق. اقعدوا وقف، اقعدوا وقف. على فكرة محمد ال pump حزار قد ايه damage عمل؟ قد ايه؟ 8 damage. حبيت. حلو هالمقطع لل شو اسمه. tactical pump نقي واحد. بعدني بدي اقولها. اذا بدك ال sub machine، اذا بدك ال sub machine خذ ال pump، اذا ما بدك ال sub machine خذ شيء ثاني. خذ ال pump ما زال هيك. بعرف بعرف. وكان في كثير mini، انا كان عندي كثير ميني. اسرع اسرع. ايه هذه كان عندي، يا الله هذه كان في كثير minis هونيك، في كان في 4 تعولات. شو بدلته؟ سلمان full. سليم كانت احسن من سليمين. شباب انا حاعمل بيبي وراجع، okay؟ okay. okay. انا عامل رح اعمل بيبي وراجع. عادي عادي على الفاضي. ايه لانه انت برات ال zone. I know. على فكرة قتل حالي شباب. عامل بالاوضة بيبي. ساعتين تعمل اداة. قتلتهم اثنين. هيدا افخم مقطع هلا لل ايوه افخم مقطع من وراك. ايه ايه هون هون، ايه ايه هون. موت موت موت. ما هو انت اجا هيك ما اجا هيك. نام مسكر. نعم. اطلعي اطلعي. طيب.